سؤال دائما ينطرح علي من المرضى يخص المضادات الحيوية للأمراض الاعتيادية مثل الزكام. كنا نعرف ايش قد الزكام مزعج، وفوق هذا معدي هواي مرضى يجون للعيادة ويعتقدون أحسن علاج هو المضاد الحيوي ويطلبون مني أكتب لهم وصفة، بس الحقيقة إذا الأعراض طبيعية وماكو شيء يدعي للقلق المضاد الحيوي مو الحل. الزكام سببه هو الفيروس، والمضاد الحيوي ما يعالج الفيروسات، يعني ما راح يفيد وما راح يسرع الشفاء، لأن المضاد الحيوي بس يعالج البكتيريا. وأحب أوضح لكم إذا أخذتم المضاد الحيوي ما تحتاجونه ممكن يسبب آثار جانبية مثل الإسهال، الغثيان، التحسس، أو حتى حساسية قوية وخطيرة. والأخطر من هذا كله الاستخدام الغلط للمضادات ممكن يسبب مناعة للبكتيريا، يعني بالمستقبل إذا احتجتم مضاد حيوي فعلا يمكن ما راح يشتغل عدل. شو تسوي بدل هذا كله؟ ارتاحوا، اشربوا سوائل كافية، اكلوا أكل صحي، وأخذوا مسكن بسيط إذا احتاجتم. أغلب الحالات الزكام تتحسن خلال أسبوع تقريبا، بس إذا ما تحسنتم أو صار عندكم حرارة عالية، ألم بالصدر أو صعوبة بالتنفس، ضروري تراجعون طبيبكم.